البنات ممكن يكون عندهم راي في الكورة؟ البنات النسوينات ما المفروض يكون عندها الراي في الكورة نهائي. ليه؟ النسوينات ما يتكلمن في الكورة، انا بتقفل معاي لما النسوينات يبدا يتكلمن في الكورة يا زول. ليه؟ والله يا اخي انا شفت لي فيديو امبارح بتاع بنت كده كاتبه لها انه ريال مدريد كيف يتاهل لما اعرف شنو بتاع، بدون ما اشوف ذات اللقطة والله هي نقطتها كانت شنو، مشيت كتبت لها في التعليقات well well. قلت لك في التعليقات واحد كاتب لها sister go to the kitchen ما عارف شنو بتاع. فالحاجات دي ما سمحه، بالذات انه لما تكون هزار كده، عرفت لا يتحرتت كده، يعني يتكلموا في الكورة يتكلموا، لكن انا ما حاسمع. يجي كل 4 سنوات يجي خلاص تلقى البنات كلهم فجاة بيقوا متحمسين في الكورة، اوه كاس العالم وكذا. ما تشاركي. يكونوا ما فاهمين ال offside rule وما عارف، ولا يكون عاجبهم الزول بس عشان شكله ما عشان ده. انا ممكن احترم ارائهم في الكورة اول ما يبدوا يحترموا يتعلموا ينزلوا، دايرين تبقوا معانا انزلوا معانا المستوى بتاع انه انا مستلمه القوانين اللي تحت تحت، عرفت؟ unwritten rules بيسموها، عرفت؟ unwritten rules of السواقة، unwritten rules بتاعت التفاصيل من تحت ما بتحتاج تتكلم عنها بس. يعني ابوك ما علمك ليها، جدك ما علمك ليها، لكن انت بتعرفها. يعني مثلا ما تضرب بوري بدون سبب. بوري ده علامة على الغضب، يعني طوط طوط دي علامة الغضب بتاع البنات. الحاجات دي ما مستلمينها شديد. بتكون قايله انه عشان دايرة تلف يمين قبلك، طوط طوط، انا لافه يمين، انا لافه يمين. خلاص يا بنتي، انا اعمل لك شنو؟ لافه يمين، لف يمين. كرجال كده نحن في حاجات كده بنكشف لبعض، يعني عرفت؟ شفاته بنقفل مع بعض، مرات بتكسر بدون ما تدق اشارة، عرفتها؟ البنات بيقول لا، يعني بيلعبوا كورة. بيلعبوا كورة. انت مشكلتك شنو؟ انت داير توقعني معاهم؟ لا لا. اللي يلعبوا كورة، انا قلت لك شنو؟ اللي يلعبوا كورة. لا، الدوري حتى حق البنات بقي يخش فيه قروش كثير. انت قاعد تحضره؟ ها؟ اديني اسم فريق كورة نسائي. برشلونه، فريق برشلونة نساء. لا لا، انا ما قصدي حاجة، بالعكس والله حاجة حلوة، يعني البنات يقدروا يعملوا الدارين يعملوه، يعني الاخير كل زول مخير، كل زول بيعمل حاجة. انا قاعد اتكلم عن انه هل انا حتقبل الراي؟ عشان كده النسوينات ما المفروض يتكلموا في الكورة، عرفت؟ في اللبسه حقتي دي في الشغل ده يقول لها النسوينات اصلا ما يتكلموا في الكورة نهائي.